ريال مدريد لم يفز على برشلونة بسبب قوته، ولكن التحكيم هو الذي ساعده. الخبير التحكيمي المعتزل ماتيو لاهوز قال بأن ما حصل بالكلاسيكو كان فضيحة تحكيمية، وقام بذكر 3 أخطاء قد حدثت بالمباراة. أولاً، الخبير التحكيمي المعتزل ماتيو لاهوز قال بأن الهدف الثاني لريال مدريد والذي قام بتسجيله جود بيلينغهام كان هناك خطأ واضح وصريح قد سبقه، حيث أن دين هاوسين لاعب ريال مدريد قام بضرب كوبارسي على وجهه من خلال المرفق الخاص به، وبالتالي فإن قانون الاتحاد الإسباني واضح، وهو أن اللاعب عندما يريد ضرب الكرة برأسه فيجب عليه ألا يقوم بضرب الخصم بمرفقه، وأن يكون التنافس سليم. ولكن هنا هذه إعاقة واضحة، وكان يجب أن يتم العودة لتقنية الفيديو، وحيث حتى أن جود بيلينغهام لم يحتفل كثيرا بالهدف لأنه كان يعتقد بأنه سيلغيه لأن الخطأ كان واضح، ولكن بالنهاية تم احتسابه. ثانيا، الخبير التحكيمي ماتيو لاهوز قال بأن كانت هناك ضربة جزاء واضحة على داني كارفخال بعد أن قام بدفع رونالد أراوخو في منطقة جزاء ريال مدريد، حيث أن أراوخو كان قريبا من الحصول على الكرة، ولكن داني كارفخال قام بدفعه بطريقة همجية. وكما وضح هنا فإن داني كارفخال لم يتدخل على الكرة ولم يقفز للكرة، بل إنه قام بدفع أراوخو بشكل متعمد ولم يكن يصارع على الكرة. ثالثا، الخبير التحكيمي ماتيو لاهوز قال بأن الحكم قام باحتساب ركلة جزاء لريال مدريد وإمبابي، وهذا شيء لا يمكن تصديقه، حيث أن الكرة ارتطمت بجود بيلينغهام ثم ذهبت لغارسيا، وغارسيا كان بالأرض وكان يريد القيام من الأرض، والكرة قامت بالارتطام به، ولذلك في هذه الوضعيات لا تحتسب كركلات جزاء، لأن اللاعب بوضعية جلوس غير إرادية. وبالتالي فإن الحكم ماتيو لاهوز قال بأن هذه حالات تحكيمية لا يمكن تصديقها، لأنه كان يجب أن يعود لتقنية الفيديو. وبالنهاية فإن هذه الأمور ليست غريبة على ريال مدريد، وكما قال لامين يامال بأنهم يسرقون ثم يشتكون.